اليوم هو اليوم الأول من محرم لسنة 1442 هجري، الموافق ليوم 20 أوت 2020. كي نرجعوا إلى بلاغ وزارة الصحة نتعرفوا مليح أنه في صباح تونسي نتبعوا أخبار انتشار فيروس الكورونا، والأخبار سيئة مع الأسف. معناها حالات الوفيات في ازدياد، ووقت نقولوا في ازدياد معناها عدد مرتفع في مدة وجيزة جدا. الرقم توا إلى حد الآن فما 60 حالة وفاة، الله يرحمهم ويصبر عائلاتهم، وفما 113 حالة جديدة، 105 منها محلية. عدد الحالات المؤكدة 2427 حالة مؤكدة، 1395 منها حالات الشفاء. وين وصلنا؟ شنو نعرفوا على الفيروس؟ المعطيات العلمية هذا الكل يكون مع الدكتورة ريم عبد الملك، الأخصائية في الأمراض الجرثومية، في فقرة سؤال دكتور. صباح النور دكتورة ومرحبا بيك. صباح خير وإن شاء الله كل عام والناس كل بخير. شكرا ليك، يعطيك الصحة. أنت نهار راس العام وجيت بحذانا مشكورة برشا، لأنه أنا تعرف عندي عشرات الأسئلة، وبما أنه الوقت ما يسمحش لعشرات الأسئلة أنا حاولت أني نلخصها في بعض النقاط اللي هي مهمة جدا أنه اللي يسمعوا فينا يعرفوها. نبدأ ساعة بقرار أعلن عليه وزير الصحة يوم أمس أنه فما إمكانية أنه المقيمين لمدة طويلة بمراكز الحجر الصحي يكونوا يكملوا فترة الحجر الصحي متاعهم في منازلهم. إلى أي حد هذايا معمول به، وإلى أي حد هذا ما يشكلش خطر على المحيط العائلي للحامل للفيروس، واللي نقولوا المتعايش مع فيروس الكوفيد 19؟ هو بالنسبة للفيروس هذية من الأول بالكل ما كنا نعرفوا عليه حد شيء، هذية حاجة الناس كل متفاهمين فيها، وكنا كيف نعملوا بريليفمون للعبد أغلب الناس يوفى في 14 يوم بعد ما يبدأوا يمرضوا. ما فما شكون من الأول في البلدان متاع العالم قالوا لنا العباد اللي تقعد أكثر عباد توصل 37 يوم وهي تخرج في الفيروس. احنا في تونس وصلنا أكثر من 65 يوم لقينا عباد تخرج في الفيروس، وترست لهم قاعدين في السنتر دو كونفينمون أكثر من شهرين، اللي هي حاجة صعيبة ياسر على بشر أنه يقعد في بيت مدة شهرين وحده ما يرى حد ما يسمع حد. ستي حاجة صعيبة ياسر نفسيا، واللي تحب أنت الكل حتى اجتماعيا واقتصاديا وكل شيء صعيبة ياسر. وقت اللي تقول دكتورة سامحني يخرج في الفيروس، هل يعني انه معدي والا الفيروس موجود في البدن نتاعو؟ هذاك هو اللي وين مش نوصل انا، خاطر من الاول كنا كيما قلت لك فما عباد نلقاو عندهم ديما في التحليل نتاع الخشم اللي هو موجود وما نعرفوهش مازال يعدي ولا ما يعديش. وكي نعملوا الاسطح تذكروا قبل كنا نقولوا فما اسطح يقعد عليهم حتى 9 ايام، اما احنا شنو نلوجوا الجينات، ما نعرفوش نلوجوا الفيروس كامل. بعد كيف بدات الامور تركح في البلدان نتاع الدنيا كل، فما فرق نتاع بحث حاولت تعمل زرع الفيروس، معناتها نجموا الفيروسات زاد نجموا نزرعوهم مش كان البكتيريات. يا اخي لقينا اللي بعد ما يبدا الانسان مرض بعد ب18 ايام كيف نزرعوا الفيروس مبقاش يتزرع، مبقاش يعيش. معناتها احنا نلقاو الجينات اما هو الفيروس ما مبقاش يعدي، معناتها ما هو موجود الا الجينات نتاعو، واللي هو ما قلنا شنو كيفاش مش يدخل البدن. هو شبح الفيروس، معناه مش شبح، عندنا كل الجينات نتاعو ما عندناش الغلاف، وهو ما يجم يعدي الا ما يبدا كامل. تبدا الفيروسة كامله بالغلاف نتاعها، بالجينات نتاعها، بالبروتينات نتاعها، خاطر المفتاح اللي مش يحطه في القفل نتاع الباب نتاع الخليه نتاع البشر باش يدخل في وسط الغلاف، ماهوش في الجينات. وهذاك علاش انتم ديما تقولوا اغسلوا بالصابون باش تكسر الغلاف. كي نكسر الغلاف الجينات وحدها ما تنجم تعمل حتى شيء. الجينه وحدها نتاع الفيروسة تبدا كينها حشره في الطبيعه ما تفيقش بها، ما تنجم تعمل لك حتى شيء. اما كي يبدا بغلافه المفتاح اللي يحطه في القفل نتاع الباب موجود، ووقتها يجم يعدي.
دونك حاجه مؤكده ويك في برشا من البحوث اللي خرجت من الفرق الكبيره اللي تنجم تزرع الفيروسات، اللي بعد 18 ايام من بدايه المرض راهو الفيروس ما بقاش قابل انه يتزرع، دونك ما هواش حي، دونك ما ينجمش يعدي. يعني عباره على جثه فيروس. جثه الفيروس هو موجوده في البدن، لكن تخرج في التحليل في البي سي ار تخرج. خاطر في البي سي ار احنا نلقاو الجينه اللوجولارين مش لدين، هو لا أيوة. حاجه بريميتيف اكثر من لدين. الاديان حاجه متطوره اكثر من العرق. دونك هو فيروس بريميتيف كاغلب الفيروسات بدائي ارن، واللي هو من غير الغلاف نتاعو ما ينجمش يعدي. احنا هذاك علاش نقولوا ديما نغسلوا اليدين، خاطر الغلاف ما قلنا فيه برشا شحم، دونك ما يحبش الصابون، الشحم يذوب بالصابون. دونك قد ما يدي نظاف، قد ما الاسطح نتاعي حتى اذا شديت ونغسل يديا الاسطح زاده كي تبدا نظيفه، هذاك الغلاف اذا مازال موجود في السويعات الاولين نقتلوه بالماء والصابون ولا بالماء والجافيل. اما حتى اذا هيك الجينات اللي نلقاوهم فوق الاسطح بعد كلكو جور، هذاك زاد كيف ما بقاش يعدي، خاطر الغلاف طرشق وشاح ومات. مؤكد علميا هذا مؤكد علميا، هذا مؤكد علميا انه الهوس اللي كان عندنا في تنظيف وتعقيم وتطهير الاسطح معناه ينجم يتعدل نوعا ما، يولي التعقيم اذا كان استعمل شخص انت ما تعرفوش وماهوش عايش معك مثلا في الدار، هذا السطح تنجم تعقم بعده. لكن وصلنا في دكتور عبد الملك، ما نعرفش كان سمعت برشا حكايات، وصلنا في الدار سويعه ونعاودوا نعقموا، واحنا لا خرجنا لا دخل لنا حد. يعني دمنا في دارنا دمنا نصرفوا عادي. اما اذا فما شكون جا زارنا، هذاك ما يسالش نعمل مسحه من بعدين للدار. عندي قضيه فيها بلاستيك، خاطر هو يعيش برشا فوق البلاستيك، ما نعرفش شكون شدها قبلي انا قد يا نخليها في السشوار بعض الساعات حتى لين هو يعني مش لازم القضيه ندخلها طول مسحه بالشوليقه بماء وصابون، مش لازم حتى ماء وجافيل. الدينول نتاعنا النورمال هذاك يرغي كيف نمسح مسحه باهيه ونطيش هذاك البلاستيك الغلاف نتاع البلاستيك، نغسل يداتي ونتعامل مع القضيه نتاعي عادي. سهلت الحكايه مع الكورونا. هو راهو من الاول احنا حبيناها تسهل، اما فما برشا عباد خافت اكثر من اللازم، فما شكون راهو مضمض بالجافيل معناتها من الاول، فما شكون غرغروا بالبيتادين. اي لا حاجه معناتها وصلنا في الخوف انه العباد عملت اكثر من اللازم. باهي، اللي نفهمه من كلامك دكتوره عبد الملك، نذكر انك اخصائيه في الامراض الجرثوميه، امكانيه العدوى تكون قليله وضعيفه بعد 8 يوم اذا كان نفهم من كلامك. احنا تويك الحاجه اللي ماشيين فيها نورمالمون في المينيستير اللي بعد 15 يوم من العزل الاجباري يجم يروح للدار حتى اذا تحليله مازال بوزيتيف. علاش؟ خاطر توا نعرفوا اللي حتى اذا مازال عنده في خشمه، خاطر هو راه ما يبداش يخرج فيه في الهواء، احنا نبداو نحيو في الخلايا معناتها كيف نعملوا البريليفمون راهو نحيو خلايا. هذاك نورمالمون مازال كان الجثه نتاع الفيروس، اما ما بقاتش الفيروس تعدي خاطر مازالوا كان الجينات نتاعها. يحافظ على العزل الذاتي ولا ينجم يعيش حياته عاديه؟ يحافظ على العزل الذاتي اما بالكمامه في وسط الدار. بالكمامه في وسط الدار من الافضل. اللي انا ديما نخير اللي نقولوا قناع اكثر منه كمامه، خاطر الكمامه كان واحد درا شنو مش يعمل، عرفت مش سد فمه. باهي، تنرجعوا احنا لحكايه الاقنعه لي ماسك هذوما وكيفاش نلبسوهم، خاطر ولا اجباري حمل الاقنعه في عديد الفضاءات بما فيها مؤسسه الاذاعه التونسيه. هكا تعرفوا الناس اللي باش تزورنا ما تنساوش الماسك نتاعكم. باهي، نحب نفهم حاجة هنا في طبيعة هذا الفيروس. علاش فما شكون يتعرض للظروف نفسها، ظروف العدوى نفسها؟ نفسر بالضبط. شخص هو حامل الفيروس اتصل بنقولوا 5 من الناس، الظروف هي نفسها، 3 تعداو وزوز ما تعداوش. علاش؟ هما قدام الجراثيم الكل بجميع انواعهم، فيروسات على جراثيم على بارازيتات على شامبينيون، ماناش كلنا كيف خاطر ما عندناش الجنود هما بيدهم. احنا عندنا جنود في الدم، عندنا جنود في الخلايا في الانسجه، وعندنا فيروسات في الميوكوز اللي هما المدخل نتاع الدم، هو منطقه العبور ديزان كسوا في وسط المسارن، كسوا في وسط الخشم والانف والحنجره، هذوكم الكل ميوكوز كيف في وسط الريه. هذوك معنا فيهم جنود معينين كيف اللي هما يعرفوا يدافعوا علينا ساعات، فما لا
معناتها الجنود نتاعنا والجيش نتاعنا في كل بدن راهو ما هوش كي بعضه. نجم انا نمرض بنفس الفيروسه انا وعبد اخر، انا تتعدى لاباس والاخر يعمل حاله صعيبه ياسر ويوصل للموت، على خاطر الجنود نتاعنا ما تعاملوش بنفس الطريقه. انا جنودي يستعملوا فرد صغير وقتلوا الفيروس اكاهو، والاخرين عملوا قنبله نوويه يا اخي قتلوا بدنهم معاهم، خاطر الجنود نتاعنا هما اللي ساعات يصعبوا الحكايه على البدن، مش كان الفيروسه بطبيعتها هي. هو الفيروس وقتاش يتعدى، فما وقتاش يتعدى حاجه يلزمنا نعرفوها الكل ونحاولوا نبعدوا عليها باش نبداو احنا مطمئنين على رواحنا وعلى العباد الغاليين علينا. المبدا الاساسي الفيروس يحب بلاصه مسكره ما تتهواش، ما فيهاش شبابك وما فيهاش بيبان، مسكره مده طويله اكثر من ساعه، وفيها برشا عباد يتنفسوا في نفس الهواء وما هماش لابسين ماسك، وقاعدين ماذا بهم زاد قاعدين يغنيوا ولا يحكيوا بصوت عالي. علاش؟ خاطر فما موسيقى مثلا ولا فما ضجيج. علاش؟ خاطر الهواء اللي مش نخرجوه كي احنا نعيطوا ولا كي احنا نغنيوا ولا كي احنا نعملوا في سبور ولا نشطحوا باش يكون اكثر، نفيقوا بروحنا اللي احنا نتوليو نتنفسوا اكثر، خاطر يلزمني ناخذ برشا هواء باش نجم نطلع صوتي ولا باش نعمل مجهود. هذاك الهواء اللي نخرجه يبدا مليان بالفيروس اذا انا ديجا مريض وانا مش فايقه بروحي. قداش مسافه ينجم انا الهواء اللي نخرجه من فم يمشي؟ هو يجي يمشي حتى المتر و80 زوز متر الهواء هذاك. اما المشكل ما هو ماشي في الرذاذ الكبير، الرذاذ الكبير هذاك نعرفوه في ساعه يطيح فوق الاسطح، هذاك علاش احنا نخافوا من اليدين. المشكل في الرذاذ الصغير اللي اقل من 1 ميكرون اللي انت ما تراهش بالعين المجرده، هذاك يجي يقعد 3 سوايع في الهواء في الهواء كونفيني غرفه ولا نتاع بلاصه مسكره. واذا نحن الكل مش لابسين ماسك وقاعدين مده طويله الناس الكل مش تتنفسوا. هذاك علاش العروسات مش يكون اذا فما كليماتيزور ولا فنتيلاتور الاتجاه نتاع الهواء الناس اللي في الاتجاه هذاك الكل يمشي لهم الفيروس بطريقه موجهه. دونك نجم نكون انا غادي ما يوصليش وانا الهواء ماشي هكا يجيني من غادي، دونك نمرض انا بطريقه اسهل. دونك اذا احنا نحبوا نعيشوا لاباس وما نخافوش على اجدادنا وجداتنا وابائنا وامهاتنا، وما نخافوش على العباد العزيز علينا اللي عندهم السكر واللي عندهم القلب والامراض نتاع الرئه، يلزمنا نبعدوا على البلايص المسكره هذه. العرس في الهواء الطلق، المسرح في الهواء الطلق، المظاهرات التظاهرات في الهواء الطلق، ماشي نقضي من بلاصه في الهواء الطلق، سوق في الهواء الطلق. يا سيدي مجبور باش ندخل البلاصه مسكره، مش نقضي من مغازان، نعمل قضيه صغيره ما تفوتش 30 دقيقه، خاطر اكثر من ساعه متاكد اللي انا مرضت اذا فما شكون مريض، خاطر نتنفسوا في الهواء هو يبيدو، ومش ندخل البلاصه مسكره يلزمني لابس الماسك نتاعي من اللي دخلت حتى لين خرجت. 30 دقيقه في مكان مغلق ومكيف، خاصه اذا كان اكثر من 30 دقيقه انت عرضه للعدوى. اذا كان فما شخص من الناس اللي موجودين في المساحات الكبرى، مساحات تجاريه، في الليمال وكل، معناها ينجم يكون فما اشخاص مرضى وتتنفسوا نفس الهواء، خاصه اذا كان فما تكييف. هذا هو. فما كلمه انا قريتها في بعض المقالات مش العلميه وانما الاعلام الصحي، يتحدثوا عن ما يسمى بالسوبر كونتامينون او المعدي خارق للعاده. شنو هو هالشخص هذا؟ علاش هو معدي بدرجه كبيره برشا؟ وفما ما يسمى بالشارج فيرال، القوه او الضغط الفيروسي. شنو ما هما المفاهيم العلميه هذه؟ كنت سهلهم دكتور عبد الملك. احنا كي مش نمرض انا بالفيروس، الشارج فيرال ايش معناتها؟ معناتها قداش كميه الفيروس اللي قاعده نخرج فيها في الهواء. نجم نكون انا ما عنديش شارج فيرال كبيره، الفيروس شويه شويه اللي تخلي وشارج فيرال نتاعي الصغيره هذيك تخليني نعمل حاله اللي تنجم تكون ما فيهاش اعراض. دونك اللي نخرجوا في الهواء مش ياسر، دونك الامكانيه نتاعني نعدي العباد مش تكون اقل برشا. والعباد اللي مش تكون في بلاصه فيها شكون مريض ويخرج في برشا فيروس في الهواء، هذوما لي سوبر كونتاميناتور، وقاعدين في بلاصه مسكره وهو يخرج في برشا فيروس في الهواء، الكميه هائله من الفيروسات اللي يخرج فيها، على خاطر هو من الاول خذا كميه هائله. هذاك كيف يخرج برشا في الهواء وهما قاعدين في لي كونديسيون اللي حكينا عليهم، مثلا في اورجانس نتاع سبيطار
الأورجانس مسكرة جينيرالمون ما فيهاش هواين فيها حتى شيء، والناس كل قاعدة بالسوايع نهار كامل ساعات تبدا تستنى. نجموا نمرضوا، هذه صارت في بلدان آسيا، فما وحدة قعدت 24 ساعة في أورجانس نتاع سبيتال، أعداد أكثر من 150 بشر. الوغ كو واحد نورمالمون يعدي اقل من 3 بشر معناتها يعني المعدل، معناتها الشخص المثال اللي ذكرته هذا ما يسمى بالسوبر كونتامينون، هذوما يسموا لي سوبر كونتاميناتور. علاش؟ خاطر هو قعد في بلاصه مده طويله وهو يخرج في برشا فيروس في الهواء، والناس كل تنفس في الهواء ويبيدوا، دونك يولي يعدي برشا ناس. كيما مثلا المعمل نتاع الحمى هذاك تسمى سوبر كونتاميناتور. علاش؟ خاطر عدات المعمل كازيمون كله، خاطر هما يتنفسوا في الهواء هو يبيدوا مده نهار كامل، خاطر يخدموا نهار كامل ومن غير ماسك ومن غير تهويه، وفما كليماتيزور زاد يخدم. دونك احنا المشكله نتاع الشارج فيرال، كي عندي شارج فيرال كبيره برشا انا معرض باش نعمل حاله خطيره، اما مش معناتها يلزم يكون فما حاله خطيره، مي انا نجم نعدي غيري بطريقه اسهل برشا، سورتو اذا انا في بلاصه مسكره وما نحترمش التباعد الجسدي ونظفت اليدين والبور دو ماسك. في دقيقه كنت تسمح دكتوره عبد الملاك، بعد السبوت نرجعوا نكملوا الحديث نتاعنا. اللي ما عندهمش اعراض، الارقام تقول 85% من الحاملين الفيروس في تونس، في الحامة وفي تونس زاده، هذا اللي فهمته زاده. بون الارقام ساعات ما نفهموش كيفاش نقراوها وما هيش مجمعه بطريقه اللي تخلينا احنا كاعلاميين نجموا نتبعوا الارقام ونفهموها، نعملوا قراءه متأنية لهذه الارقام. تقول انه 85% من الحاملين الفيروس هما دون اعراض. هل الناس هذوما يعدي، وهل عندهم ما يسمى بالشارج فيرال القوية هذه وإلا لا؟ الإجابة بعد الومضة الإشهارية والدكتور حكيم. تفضلوا. الجديد في البي اش بانك هو تطوير برنامج الادخار السكني بي او ال، اللي هو احسن اوفر هابيتا في تونس على الاطلاق، بزياده كاتيجوري بي والترفيع في مبالغ القروض باش يمكنك من الحصول على اكثر تمويل بنسبه فايده قاره 5%. اي نعم 5% فيكس اللي ما تلقاها في حتى بنكه، وترجع القرض على مدة توصل ل 25 سنه، وتنجم تزيد تاخو كريدي كومبليمونتير اللي يوقع زيد الترفيع في المونطون نتاعو وبنسبه قاره 5.75% كهو. واذا انت متزوج ولا متزوجه وعندكم 2 ليفري ديبارني لوجمون، تنجموا تتحصلوا على تمويل يوصل حتى ل 530 ألف دينار، وديما بنسبه فايده قاره 5%. ما فيش تستنى، برا توا حل دفتر ادخار سكني باسمك ولا باسم اولادك في اقرب فرع متاع البي اش بانك، وحقق حلم حياتك وتهنى على اولادك. الدكتور حكيم. ملوخية راس العام أكلة تونسية فيها برشا منافع، تعطي الطاقة وتجيب الحديد للبدن وتطيح السكر وغنية بالمعادن. أما يخسارة فيها برشا زيت وناكلوها برشا خبز. يليت نقصوا الزيت، مغرفة زيت على مغرفة ملوخية تكفي، وبعد ما تطيب نجموا نحيو كمية كبيرة من الزيت اللي قر. الدكتور حكيم. صباح تونسي. صباح تونسي في حوار خاص مع دكتورة ريم عبد الملاك، الأخصائية في الأمراض الجرثومية. في هذا اليوم نهار راس العام، صحيح قاعدين تحتفلوا أكيد، لكن نحتفلوا زادة في ظروف استثنائية. ممكن فما برشا ناس اللي ما زاروش عائلاتهم، فما برشا ناس زادة موجودين زادة في مراكز الحجر الصحي الآن، فما ناس خايفين من بعضها المفيد، فما برشا ناس ما روحوش لتونس واليوم موجودين خارج تونس لأنه فما ظروف استثنائية وفما انتشار لفيروس الكورونا من جديد. تحدثنا مع الدكتورة عبد الملاك عن درجة العدوى بعد 15 يوم، هل يبقى معدي حامل الفيروس وإلا لا؟ والإجابة مؤكدة علميا ما يبقاش معدي، لكن هو ديما ياخذ الحذر واللي معاه كذلك ياخذ الحذر. هل يبقى على الأسطح حي؟ يبدو أنه ما يبقاش حي بعد ساعات. ووقتاش يكون معدي بالفعل؟ وقت اللي نكونوا في فضاء مغلق، في برشا ناس ماهوش مهوين، ناس مش لابسين كمامات، مش لابسين ماسك، وكذلك
وقت اللي يبدا فما مكيف اللي يرجع في نفس الهواء اللي يتنفسوا فيه الناس اجمالا. هذه هي اسباب العدوى الاساسيه. هذه هي اسباب العدوى الاساسيه. به كما كنا قلنا قبل دكتور حكيم قبل الومضه الاشهاريه، أكثر المصابين بفيروس كورونا في تونس غير حاملين لأعراض، معناها دون أعراض. هل هم معدين ولا، وهل عندهم شارج فيرال قوية ولا؟ هو بلي نحط شوية تفكير تاريخي. معناتها اللي صار في مارس وأفريل كانوا العباد تجي للسبيطار وإلا تكلم السمو ولا تكلم الإدارة الجهوية للصحة باش تقول راني عندي أعراض، يجيو أعملوا لي تحليل. دونك الحالات اللي كانت عندنا الكل كانت عندها أعراض، ومن بعد احنا كي نعملوا التقصي حول الحالات اللي عندها أعراض ساعات نلقاو عبد زوز ثلاثة، ما نلقاوش برشا عباد بحذاهم. توا في اللي صاير في الحامة وفي قروين وفي بعض المدن الأخرى أنه جاوا عباد اللي هما حاملين الفيروس وفي في التقصي نتاعهم وإلا خاطرهم عملوا أمراض، عملنا تحليل لقيناهم بوزيتيف وعملنا تقصي كبير. كيف صار التقصي الكبير اللي عملوه الإدارات الجهوية والمرصد معناتها إدارات الجهوية الصحة الكل، لقاو عدد كبير من الناس اللي احنا مشينا لهم بطريقة حثيثة، مش هما جاونا. دونك ما هماش نفس الناتور نتاع المرضى، ما هماش نفس المرضى. هذوما عباد 85% منهم ما عندهم حتى علامة، ما عندهم حتى حاجة مقلقتهم، ميم با جريجم تحرق وإلا شوية فشلة. في 85% من الحالات معناتها قليل برشا منهم يتسموا مرضوا، معناتها كاينهم عندهم المرض من غير علامات، دخلهم الفيروس اما ما عطاش علامات على البدن نتاعهم. يبقاو معدين ولا هما العدوى تكون كبيرة في 3 أيام الأولين نتاع الأعراض. نجموا نبداو نخرجوا في الفيروس ما بين نهارين وثلاثة قبل ما يبداو الأعراض، وقلت لك نجموا نقعدوا من بعد مدة طويلة أما لموين ما بين 8 و 14 يوم. كي نبدا انا ما عنديش اعراض بالكل، الفيروس يخرج كيف اما يخرج بطريقه قليله. علاش؟ خاطر كما قلت لك هذيك الكميه نتاع الفيروس اللي هي الشارج فيرال هي تعطيني الاعراض بطريقه صعيبه ولا مش صعيبه. كي يبدا عندي شويه برك فيروس نجم ما نعملش علامات. واضح. يعني دونك الامكانيه نتاع العدوى موجوده، اما راهم يعديوا اقل برشا من العباد اللي عندهم الاعراض. دونك احنا ما نقولوش راهم ما يعديوش بالكل. هذاك علاش لازمنا توا نعتبروا رواحنا اليوم في البلايص اللي فيهم توا برشا مرضى، الناس كل مرضى كيما كنا في مارس وافريل، الناس كل تلبس الماسك، الناس كل تقعد بعيده ما تسلمش ما تبوسش، الا العائله الضيقه. بيان سور العائله الضيقه ديما مادام ما عنديش شكون اللي عايشين في دار واحده، ما عنديش شكون جاني من برا، وما عنديش شكون من هذوكم اللي فقنا بهم مرضى كنت نتخالط انا وياه، نتصرفوا عادي في الدار. اما عندي شكون ماشي وجاي ونعرف روحي انا نخدم في معمل جاو فيه مرضى، ولا ديما نرد بالي على ناسي، مترو ما بينات بعضنا، نلبسوا الماسك كي خارجين البرا، في الدار مش لازم نلبسوا الماسك، وما نسلموش وما نبوسوش، ونحاولوا نهويو قد ما نجموا. هذا اللي لازم تعرفوه انتم، هاكم سمعتوا، واكيد فما برشا منتبهين الان خاصه على صفحتنا الرسميه الاذاعه الوطنيه التونسيه. دكتور عبد الملك، باش نزيد معك 5 دقائق كان تسمح. شنو عرفتوا عليه جديد الفيروس؟ لقيتولوش لقاح؟ لقيتولوش مش انت راهو المجموعه العلميه، لانه العالم يخدم بالمجموعه العلميه راهو، معناها فما عديد الباحثين عديد العلماء في المناطق الكل، ونتخيل معلومات تمشي لبعضكم ومنشورات علمية، وعلى انتم على بينة بكل شيء. فما لقاح جاي ولا الساعة؟ هو فرحنا بربي نهار عيد. ان شاء الله مي ديما فما برشا ديزيتاب هما في الفاكسان. بالنسبة للفيروس، راهو الفيروس هو بيدو، حتى كي يعمل ميوتاسيون راهو هو بيدو، لا يولي اخف ولا يولي اصعب. اما كي ترى حتى عدد الموتى في البلدان نتاع العالم الكل وين فما اللي فوق 10%، اسبانيا، فرنسا، ايطاليا، وين فما العباد شيوخ عندهم الفوق 75 سنه وال 85 سنه وفوق 90 سنه، هذوكم اللي الله يرحمهم توفوا بطريقه مهوله جدا. فما في البلدان في العالم، منهم بلدان عربيه ومنهم بلدان اسيويه على الاخر، الموتى 0.1%، معناتها اقل حتى من الجريب. دونك راهو ما هوش المرض المهول اللي خايفين منه، اما المرض هذايا
يقتلوا قتال بالنسبه للعباد اللي فوق ال 75 سنه واللي عندهم برشا امراض. واللي عندهم دونك يلزمنا هذوكم نحميوهم. راهو الفيروس ما تبدلش، اما احنا عندنا مثلا 3 فاصل موتى في المية اللي هي المعدل العالمي، اما فما برشا عباد خير منا عندهم 0.1 و0.01 في المية، وعندنا ياسر اخيب منا اللي هما البلدان الشيخه اللي عندهم يوصلوا حتى 13 و14% موتى. اما تولي خاطر هذاك عارفوا كيفاش يحميوا الكبار، دونك ولاو حتى هما رجعوا للمعدل العالمي ولا حتى اقل من المعدل العالمي. المفيد عرفنا انه الفيروس هذايا يعني شكون نحميو، دونك نطمنوا عليهم نوليو نعيشوا نورمال ويرجع كأنه قريب كأنه برودة. بالنسبة للفاكسان عندنا أكثر من 165 فاكسان قاعدين في طريق البحث. الانستيتو باستور داخل في وسط الغيزو باستور، خاطر لي باستوريان يخدموا مع بعضهم في العالم الكل، كيما فما برشا دي ريزو اخرين يخدموا مع بعضهم. واللي عندنا اكثر من 17 فاكسان قدموا بالكدا وصلوا للفاز 3، وعندنا دي فاكسان وصلوا بعد الفاز 3 اللي هي ان نجربوهم على نوعيه معينه من البشر قبل ما نقرروا اللي هما يبداو يدخلوا في الفاز اندستريال اللي احنا نبداو في التصنيع. والتصنيع هذا يلزموا برشا وقت راه، واحنا العالم فيه تبارك الله فوق 7 مليارات بشر، اذا ناخذوا منه كان العباد الكبار واللي عندهم الامراض مش نلقحوا لهم تحب لنا على الاقل 2 ولا 3 مليارات من الدوزات. دونك هذايا يلزموا وقت. الفاكسان يلزموا ياخذوا زاد الاوتوريزاسيون دو ميس سور لو مارشي، هذاك زاد كيف فيه دي بروسيدور ادمينستراتيف. يلزم نعرفوا اللي كيفاش كان يتصنع في طريق البحث ومن بعد في الاندستري يلزمها شويه خدمه. دونك لي فاكسان فما 3-4 اللي كازيمون حاضرين، اما يلزم نوصلوا ان نصنعوهم بطريقه واسعه، وهذاك تحب له شويه وقت قديش؟ الوقت من بعض الاشهر العام. معناتها توا بالنسبه للشتاء الجاي انا ما نتخيلش اللي مش يكون حاجه كما نقولوا ديموكراتيزي، معناتها حاجه اللي مش تكون في متناول الجميع. معناها باش يكون دونك احنا بالنسبه للشتاء الجاي نلقحوا ضد الجريب العباد نتاعنا الكبار واللي عندهم الامراض المزمنه، سورتو اللي عندهم امراض القلب والرئه، ونحاولوا نستحفظوا على بعضنا ونستحفظوا بالذات على عبادنا الكبار وعلى عبادنا اللي عندهم برشا امراض. باهي نختم معك دكتوره عبد الملك بالماسك. انت تحبذ كلمه القناع مش الكمامه خاطر نحطوها معناتها مش نكموا بها. الكمامه تجيني كاينها نتاع الحيوانات عرفت، والبافيت هي كيما البافوار معناتها مش نهبطوا عليها الريقه نتاعنا. ما اختلفناش في الآلة. هي اذا كان شاكر ترجع لي انت للكاميرا نتاعي انا. باهي يعطيك الصحه. هي الماسك يتشد كان من ليزيلاستيك. انت علمني تو في اللحظات هذه. كان من ليزيلاستيك ما نشدوهش من التيسيو نتاعو بالكل القماش نتاعو ما نشدوهش هكايك بالكدا، ونشدوه هكايا بصبعنا باش نوسعوا هذيكي وندخلوه ورا وذنينا طول. ندخل هكا يلزمك تحطه على خشمك تدخل ورا وذنيك. من بعد كي يبدا نظيف اول مره مش تشدو بيان سور مش نقد من اللوته على دقنونتي ونقدو من هنا فوق خشمي باش نعرف اللي هو سافا شد بلاستو، وبعد ما نبقاش نشدو بالكل ما عادش لازمني توا ننفخ. حاول ريم تنفخ توا تفيقوا به القناع يمشي ويجي مع الهواء نتاعها. دونك تحط بالكدا ما يلزمنيش نلويهم هذوكم لي زيلاستيك هكا ترى عباد ساعات عاملينهم كروزي، ما يلزمنيش نحطهم يتقابلوا مع بعضهم بالكل، يلزمها هكا محطوطه. من بعد ما نشدوش خاطر نولي الفيروس اللي مش يجيني مش يقعد فوق القماش، كي نشد انا يدي من بعد مش نشد عيني، دونك نولي نعدي روحي ما نشدوش من القماش وبالكل. استحقيت باش نحيه خاطرني نحب نشرب وانا في بلاصه مسكره، نشد من الالاستيك من شيره برك نهبطوا بطريقه هادئه على الاخر باش ما ننفضوش، خاطر ما لازمش ننفض الفيروس اللي فيه من برا، ما كانش مش نستنشقوا نشرب ونعاود نحطه بنفس الطريقه من هنا. نحاول نرد بالي على روحي هكا صحيت. باهي اذا تبل الماسك راهو انا بلو افيكاس. بعد قداش؟ اذا تبل بالماء ولا بالعرق؟ اذا تبل بالماء ولا بالعرق يلزمني نحيه ونعمل واحد اخر. اوكي مش نحيه هكايا مشيرتين كيف نهبطوا لوطه باش نحاول ما نستنشقش الهواء اللي خارج من برا نتاعو، ونحطه في الماء والصابون باش نجم نغسلوه بالماء والصابون. وين في الشارع نخلي في الشارع عندك ساشي في وسط الساك
تحطه في الساشي هذاك وبعدين تعقم يديك، لازم ديما نغسل يديا بالماء والصابون والا بالجل هيدروالكوليك. وكيف نوصل للدار نهبطوا نخرجوا من الساشي نتاعو ونحطوا في الماء والصابون باش تغسل. اذا كان انا باش نعمل قضيات مثلا دخلت الخضر وززر ودجاج والمجازان نحي ونرد، لا مادام لبستو ماذا بيا نبقاش نشدو اقل شده ممكنه، الا حاجه مثلا قال لك بوليسي نحب نرى وجهك مثلا، وقتها يلزمك تنحيه معناتها فيريفيكاسيون ديدونتيتي، والا ما نعرفش ماذا بيك تنحيه اقل مرات. اما ما يلزموش يتنحى، معناتها انا ماشي قضيات برشا قضيات مش نمشي نعمل شوبينغ، مش نخرج من مغازان لمغازان ومش نتعدى في الشارع ما نحيهش بالكل. اما اذا ماشي كان في الشارع وفي بلاصه مهويه ما فيهاش برشا عباد وما فيهاش الراس للراس مش لازم نلبس الماسك. اما ماشي المارشي دو غرو مثلا وراس للراس مثلا ومش نقعدوا الناس الكل في وجه بعضنا ساعتين ثلاثه من زمان، ماذا بينا نلبسوه ما يسالش الماسك او القناع. هذا هو حديثنا مع دكتوره ريم عبد الملك الاخصائيه في الامراض الجرثوميه. تلقاو الحديث الكل هذايا على صفحتنا الرسميه الاذاعه الوطنيه التونسيه. شكرا لك دكتوره، ديما تفيدنا بمعلومات تخلينا نكتشفوا اكثر هذا الفيروس. طمنتنا صحيح، وطريقة الوقاية سهلة مش صعيبة برشا، فقط شوية نظافة، شوية أنه نردوا بالنا على بعضنا، كيما نخاف على روحي نخاف على العباد اللي نحبهم ونخاف على العباد الآخرين. واضح. شكرا لك دكتورة ريم عبد الملك. بعد شوية بعد غنية عايدانياتي باش تسمعوها توا أنا باش نمشي لمركز الحجر الصحي بالمنستير. صارت بعض المشاكل الأيامات هذه، بعض المقيمين تذمروا برشا من طول بقائهم في هذا المركز، مركز الحجر الصحي بالمنستير، وفما علاش. الدكتور لصيف بعد شوية يكون حاضر معنا على موجات الإذاعة الوطنية التونسية. يعطيك الصحة دكتورة عبد الملك. يعيش.